السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، مرحبا بكم من جديد على قناتكم وقناتنا أنوار برو. أصدقاء ديالي، في هذه الليلة غادي نشوفوا ملخص ديال المنتخب الوطني المغربي للنساء اللي لعب المباراة ديال الإياب ديالو أمام المنتخب الزامبي. أصدقاء ديالي، غادي نخليكم إن شاء الله تشوفوا الملخص ديال المباراة وانتم حكموا واعطيوني الآراء ديالكم من خلال التعليقات. ما كرهتش أخوتي العزاز كل واحد فيكم شاف الفيديو بركنا على واحد like، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع أنحاء العالم. أصدقائي الأعزاء، ما غاديش نطول عليكم، ندوزو مباشرة نشوفوا ملخص المنتخب المغربي والمنتخب الزامبي للنساء وموعدنا. اصدقائي الاعزاء، كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، ما كرهتكمش اخوتي العزاز تباركونا على واحد like، تبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناة، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا دائما دائما بجديدنا. تهلاو ليا في راسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم.